السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. معكم اختكم جميلة شراح ملح. اجي عندي يا اختي. المهم اختي، اليوم غادي نوجدوا معاك واحد الحلوة ديال ريبي جميله. صافي، ها انتي معايا، نوضي اجي قربي عندي. المهم اختي، عندنا هنايا مذاق la vanille، ال fromage، وجوج البيضات. وعندنا اختي رايبي جميله، جميلة مع جميله. وعندنا اختي واحد الزلافه ديال الفرينة د ال force. وعندنا اختي واحد المذاق ديال، يعني ماشي ضروري غندير هادي، غادي نحيدها حيت بان عندي المذاق ديال la vanille. وغندير واحد الخميره حمراء. وعندنا الكوكا البنات، وعندي الزبده، وعندي شوية الشكلاط. المهم هانتي معايا اختي، غادي نحمصو الكوك، غنديروه في المقله وغنديوه ونجيوه اختي نحمصوه. المهم هانتي معايا الكبيده. المهم اختي، هاد الزلافه اللارب ديال الكوك غادي نحمصوها البنات، نديوه في المقله ونجيبوه. فهمتوا البنات؟ حمصوه شوية ترجع اللون ديالو ذهبي. بقاو تحمصوها البنات. ما تجهدوش عليه البوطه باش ما يتحرقش ليكم. المهم هانتوما البنات، انا كنحمصو، تحمص ورجع معكم. المهم هانتوما البنات، ها هو تحمص، شوفوا كيفاش رجع، شفتوا؟ صافي، دابا غنطفيو عليه البوطه البنات، نطفيو عليه البوطه، غنديرو في شي طبسيل يبرد، عاد يمكننا نستعملوه. عاد يمكننا البنات نستعملوه حتى يبرد. المهم ها هو البنات، شفتوا كيفاش عامل؟ المهم حمصوه، دوزوه شوية في المقله، يرجع لكم هذا اللون هذا، ديك الساعة خدموا به ولكن تيبرد. المهم انا غادي يبرد شوية وغادي نكمل معكم اختي. بسم الله، غنبداو دابا. غنديرو الزبدة مثلا، غندير غير نص ديالها. غندير غير نص ديالها. انا راه خرجتها من الثلاجة، خليتها برا. دابا غنديرو الفرماج ديالنا. غنزيدو دوك جوج البيضات، غنديروهم. غنديرو حبيبتي واحد، نقول واحد نص كاس ديال السكر، نعبرت بهذا بركة. عندي قطيره ديال la vanille، هاي اختي. غنزيدو داك الرايبي ديالنا، ها هو البنات. هانتي اختي، غنديرو الزيت، غنعبرو بهادي النيت. هانتي اختي، قولي نص كاس ديال الزيت. دابا اختي غنديرو قيصه ديال الملحة، قريصه ديال الملحة البنات، تحسيس الذوق هكا. دابا اختي غنبداو نطربوا هادشي هذا. بسم الله. دابا غنديرو يدينا وغادي نفركو داك الفرماج والزبده والسكر وديك جوج البيضات. هانتوما البنات بغيتو البنات ديروهم في Moulinex ديروها في Moulinex، بغيتو تضربوها بالطراب ضربوها بالطراب. انا غندير غير يديا. المهم اختي هانتي معايا بنات، دير لكم ديك الزبدة وداك السكر يذوب. المهم هانتي اختي هانتي. دابا غادي نزيدو داك الكوك اللي درنا، الكوك اللي حمصناه غادي نخلوه وغادي نخلطو. كتجي واحد المذاق البنات راه زوينة، غير جربوها على حسابي. دابا اختي غنزيدو فرينه ديالنا، فرينه ديال راه عندي مغربله، عندي زلافه، عندي زلافه البنات. خمارة الحلوى حتى هي غنديرها، ها هي البنات. هانتي اختي. المهم البنات ها نتوما شوفوا، ها هي كتبركو صافي، بلا ما يعني بلا ما تعملوها ثقيلة، فهمتي. انا غادي نقسمها البنات على جوج، غندير نص عادي والنص غنديروه بالشوكولاته. المهم ها نتوما معايا البنات. راه عندي السربيته نقية باش ما تقولوش راه موسخه ولا شي حاجة، راه غنمسح بها potager، اصلا ال potager راه عندي نقي، فهمتوا البنات. المهم غادي نطلقوها، غنطلقوها البنات، بسم الله. دغيا دغيا البنات، تخافوش منها. ها نتوما البنات ها نتوما. ما ديروهاش غلاضين وما ديروهمش رقاقين. المهم هذا هو السمك ديالها البنات، ها هو شفتوا. المهم بسم الله، غندير شوية الطحين في المرشم. انا كنخدم معكم بالزربه زعما باش ما نطولش عليكم الفيديو البنات. ها نتوما غندير هكا البنات. الصينية دهنوها بشوية ديال الطحين غير هكا. المهم اختي درت هاد الشكيل هذا، دابا غندير هاد الشكيل عاوتاني. المهم اختي هانتي معايا تنكمل اختي البنات. ديك الساعة رشوا اللاطه بشوية ديال الطحين وديروا فيها. انا ندير غير هاد الشكيل هذا والشكيل هذا، غندير غير جوج تشكيلات البنات، كيجيو مزيونين البنات، جربوهم. المهم البنات نكمل وغنوريكم النهائي ديالها كيفاش غادي تجي. المهم انتم معايا. المهم اختي احنا علين نساليوها، شوفي اختي كيفاش درنا ليها. المهم هانتي باش ما تقوليش راكي ماشي في البال، هانتي اختي. يعني هكا نقشيها اختي، بغينا نقشوها اختي، ندير نزوقوها اختي. هانتي اختي شتيوها. دابا البنات كنجي نبغي نهبط التليفون، ما باقي مازال ما متعوداش، فهمتوا البنات؟ المهم هانتي اختي، هانتي هانتي اختي، غير قرصيها اختي باش تجي عاطيك المنظر اختي. المهم هانتوما معايا البنات نساليو هاد التشكيل هذا. البنات انا راني درتها في الفران ديال الغاز، راني نقص عليها البوطه، بلاتي نوريكم باش تخليوها طيب على خاطرها، وردوا بالكم باش ما تحرق لكمش، فهمتوا البنات؟ اختي جاتنا هكا غتشيط ليا العجينة البنات، تشيط ليا جوج الحبات. المهم اختي تبارك الله البنات، زلافه وجوج زلايف اللارب، يعني ناقصه شوية، راه جا فيها الخير والبركة، والله حتى جا فيها الخير والبركة. وربع كيلو ديال سميتو ديال هذا الكوك البنات. المهم اختي حنا سالينا الشكل الاول، ها هو داك النص الاولاني، ها هو. دابا اختي غنديرها في الفران، واختي والاخرى اختي غندير ليها الشوكولاط اختي، الشوكولاط غندير ليها هذا الشوكولاط البنات، هذا ها. انا غنعاون نعجنو البنات، نعاون نعجن العجينة ديالي. شفتوا البنات؟ ديروا جوج تشكيلات البنات، عجينه وحده خرجوا منها جوج تشكيلات، راه كتجي زوينة البنات. ها نتوما البنات، ها هي شفتوها. المهم دابا اختي حنا غنشكلو عاوتاني هادي، غنشكلوها البنات. غادي نديرها في القصريه. غنشكلوها اختي دويوات. ها نتوما البنات السمك ديالها داك ديالها، شفتوا؟ يعني ما خصهاش تكون غليظة بزاف، ما خصهاش تكون رقيقه بزاف. بسم الله. غنديروها البنات بحال هكا، غنديروها بحال كيكس. المهم البنات هانتوما معايا، ها انتي اختي الحلوة ديالنا اللي وجدت معاك اختي، ها هي اختي، شتيها اختي، ها انتي اختي. المهم البنات ندوقوها معاكم، بسم الله. هذه البنات غير حلوة على ديال اتاي ديال الدراوش، تجيكم من الاخر. المهم بسم الله. سمعوا فيها نعم في البنات. كتجي مزيونه البنات، جربوها. شي البنات باقا سخونة، باقا سخونة البنات، كتجي فيها واحد التقرميشه زوينة. دابا هادي راه سخونة، وشوية تقرمشه. من عاد تبرد غتزيد تطلق البنه ديالها. المهم البنات، هذه هي الحلوة المتواضعة ديالي، شاركتها معكم برايبي جميلة والفرماج. المهم اختي، اجازيك بالخير، داز في يدك اختي الفيديو ديالنا وتفرجتي ليها اختي، خلي واحد commentaire الا عجبك هذا الفيديو، وعملي واحد البصمة ديالك. الله يكثر خيرك ويخلف عليك اختي. الله يجازيك بالخير اختي، وتهلا ليا في راسك اختي. الفيديو جديد اختي.